مزون صيفي يسابك بالقامة نجم الظلام ونور البرق يضيله يوحش على الدار ويوحش رايا القاعي ياخذ اسبوع ما نشمسي ترجع عدود الخرايا يوم الرزق احسب ثمان وثمان الرد من ليله حدايق الشام يوم الوصل كثر الورق يعجبك الله يمسيكم بالخير. طبعا اليوم سعدنا بشوفة اخونا ابو تركي وربعه والمصلط واخوي عيد مسرحان الشاعر الكبير. طبعا اليوم اتجهنا لهم جاي من المهمل العام صورينهم مسندين واذا ما محدرين ونتواجد الحين في اسفل الشقيب وبناخذ علومهم من الشديد وينهم متجهين. مرحبا يا ابو تركي. الله يبقيك يا ابو سعد. قرب المقرف امك ولا ربطناه في حلجك. يا مرحبا بك احييك. اعطنا علومك من يوم رحنا منك. انت واللي معك. من يوم عهدناك في المريبخ اعطنا علمك. هذا من كلها زينه. تسلم. في المريبخ طعامكم جايين من بني معارض. اي. من ربع الخالي هم جايين هنا في المهمل. هذنا ذي الايام. معنا محولين صوب الفرشه وصوب ذي الديار. ايه. الله الله. هذا وين تبون؟ وين سلمت وين تبون؟ يبي الفرشه. الفرشه. صوب الهمجه. الرمث. الرمث. صوب الرمث يقولون الرمث طيب. اي. الله هو تحرى عسى الله يبيتنا من سمك. بيجي الوسم ان شاء الله بيجي الوسم ان شاء الله بيجي الوسم ان شاء الله. وشلون بني شوعه؟ مرحبا بك يوم جيتونا. الله يبقيك. طيب تنبشر. المجاهيم. مبسوطه. غيرت مع الناس ولا؟ المجاهيم احبها من يولع. وانا مولع بها يا اخوك. والله من بعض الحب تراه فيه نقطه. والله ما اقدر اغيرها لكن بدور معها. والمقاتير بعتها لذا الزمان. المقاتير راحت من يومها جات وراحت. من يومها؟ من يومها. والله شرط على شراها وين اللي شراها؟ اجلك على المغاتل يا بركه راحت انت شفت بارك الله ما شاء الله راحت والفحول الفحول ان شاء الله الفحول وش عندك؟ الفحول عندي بعير طيب طيب عندي بعير طيب من طعمرك يعطيني هذا المسلط ايوه نعم وبعير طيب من طعمرك انا مع البل مسلات حرصان يعطون تستاهل يبل الانتاج ولا عاده؟ توه الحين جذعيتني ما شاء الله تبارك الله يوفقنا وياك. عطى ابو سلحان عطى ابو سلحان عطى ابو سلحان خلينا ناخذ القصائد اللي عنده الجديده. يا مرحبا يا ابو شريح. الله يبقيك ويبقي سامر. لنا منك والله فتره لنا منك فتره والله. حسب ظروف الدنيا وهذا شغله. صحيح. عطنا علومك من عهدناك وعطنا قصيدتك الجديده. والله العلوم يوم عهدتوني في الدير اللي انت خابر. الله وفي الظروف اللي انت ما تخافاك. الله الله القصيد الجديد والله اني ما قلت قصيد غير قصيدة اللي علمتك بها قبل شوي. ويش هاتها؟ وانا والله اني ما شجعتها مشجعتها جايك لا جا كلامك زين يا ابو سعيد. يسالون الناس عيد من جديد. الله هل العرب تشرح على رعى العوايد. يسالون الناس عيد من جديد والعرب تشرح على رعى العوايد والمزاج معكره دنيا عنيده في خطاها ما تروف ولا تعايد. الله الله. المزاج معكره دنيا عنيده في خطاها ما تروف ولا تعايد وادري مهيب بخطاها جديده كم حماي الجود حطتهم بدايه. اي بل كم حماي الجود حطتهم بدايه ليت ما قد فات ذكره ما استعيده لا حصل مثله ولا هو بعايد يا النشامه. اللي مساعيكم حميده لا تجون الفتنه الدنيا طرايد احذروا من فتنه الدنيا الزهيده معطين منان يما للبعايد واحذروا من قولتن واحذروا من قولتن والله الوليده يوم راح فجا ولا جاكون صايد صايد والصيد ما ادري ويش صيده
ما على الله خافي ولا يكود كايد. صيده والصيد ما ادري ويش صيده، ما على الله خافي ولا يكود كايد. كان صيده كان صاد تلاوة المصحف يجيده يستحق المدح واقوله، وزايد وكان صيده شال حمل من حفيده وبرب بوينه فعليه العيد عايد. فيه يوم ما يخلي ما يبقي من شريده في رقاب اعمالنا مثل القلايد. فيه يوم ما يبقي من شريده في رقاب اعمالنا مثل القلايد. كل شخص ناشف دمه بوريده وما فعل يلقاه مع انه يحايد الملك والشيخ والسيد وسيده والتجاير والمناصب والشهايد. والتجاير والمناصب والشهايد. كل شخص ناشف دمه بوريده ما فعل يلقاه مع انه يحايد الملك والشيخ والسيد وسيده والمناصب والتجاير والشهايد.